السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي. فيما كنتم مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات سلسلة لقاء مع الموجه. في الحلقة ديال اليوم إن شاء الله تعالى غادي نعرفوا طريقة التسجيل في جامعة سيدي محمد بن عبد الله بفاس. غادي ناخذ حنا مثال فقط ديال كلية الحقوق، ولكن المثال اللي غادي ناخذو تينطبق على جميع الكليات اللي هي تابعة لجامعة سيدي محمد بن عبد الله، سواء كلية الآداب ولا الحقوق ولا الإيكونومي ولا غيرها من الشعب الآخرين، ولا الفلسفة ولا علم الاجتماع ولا العلوم السياسية ولا الإجازة المهنية. المهم أي حاجة أو أي تخصص هو تتقرر في جامعة سيدي محمد بن عبد الله فهو تنطبق عليه هذا التسجيل. دونك بدون استثناء غادي تتبع معايا الخطوات كما هي. أول حاجة أصدقائي تندعوكم باش أنكم تسجلوا وتشتركوا في سلسلة لقاء مع الموجه. يمكن لكم أنكم تعثروا عليها من خلال كتابة سلسلة لقاء مع الموجه في محرك البحث ديال جوجل ديال اليوتيوب عفوا، وتكليكيو عليها ملي كتدخلوا لها. راه فيها مجموعة ديال الفيديوهات اللي كيظهروا في الواجهة اللي فيها مجموعة ديال الشروحات اللي راه تقريبا فيها 184 فيديو. يمكن تدخل لهنا للصفحة الرئيسية، يمكن تشوف المنتدى كذلك ديال القناة اللي كنحطو فيه مجموعة ديال الأشياء، ولكن للأسف مجموعة ديال الطلبة ما كيردوا لها البال. أول سيت كيطلع لنا هو فاكولتي دي سيونس جيريديك ايكونوميك اي سوسيال فاس. ياك حنا كنكليكيو عليه مباشرة. ملي كنكليكيو عليه كندخلو للسيت ديال كلية ديال الحقوق، وهنا يمكن لينا أننا نضربو فيه شي دورة إلا بغينا. يمكن نشوفو المود ديال الدويان على كلشي هادشي خاص بلا فاكولتي. هنا الفورماسيون يعني اشنو كاين ليسونس فوندامونتال يعني فيها سيونس ايكونوميك اي جيستيون، عندنا دروا اون عرب دروا اون فرونسي. وبالنسبه لليسونس بروفيسيونيل هنا كاين لي زومبلوا وكاينين هنا لي زافي لي خاصين لي ريونيون افيك لي ستوديون. حنا اللي كيهمنا هو ان غادي نكليكيو على هذا الاعلان بخصوص تسجيل الطلبه الجدد برسم الموسم الجامعي 2016-2020. من بعد ما كنكليكيو عليه بطبيعة الحال فحنا كندخلو لهذا الموقع ديال ولا هذا الاعلان. يعني مباشرة كنحطو على الاعلان راه كيتنبت لينا مباشرة هاد النافذة. هاد النافذة شنو فيها؟ هو اعلان خاص للطلبة اللي غادي يتسجلوا هاد العام. حنا غادي نقراوه. ينهي عميد كلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية بفاس إلى علم كافة الطلبة والطالبات الجدد الراغبين في التسجيل بها أن فترة التسجيل ستنطلق من يوم الاثنين 8 يوليوز إلى يوم الخميس 8 غشت. يعني التسجيل مازال مفتوح حتى 8 غشت إن شاء الله تعالى، ومن يوم الاثنين 26 غشت الى يوم السبت 27 تنبير بخزانة الكلية. يعني الناس اللي ما تمكنوش انهم يتسجلوا في ديك الفترة ديال 8 يوليوز حتى 8 غشت راه غادي يكون واحد التسجيل اللي هو تنسموه التسجيل الاستدراكي بالنسبة للطلبة الجدد اقصد هنا، ولكن ماشي في السيت، ولكن خصهم يمشيو للخزانة ديال الكلية البيبليوتيك ديال الكلية ويسولوا تما فين كيتسجلوا. من بعد ما كنتسجل في السيت فانا مطالب باش اني ندير وصل التسجيل القبلي اللي كنستخرجو من البوابه الالكترونيه الخاصه بالجامعه اللي كيتسجلوا فيها الطلبه الجدد، ويمكن كيفتحوا حتى الطلبه القدامى، وكذلك شهاده البكالوريا الاصليه و10 ديال النسخ من شهاده البكالوريا غير مصادقه عليها يعني بلا ما نجليزيوها، ونسخه من بطاقه التعريف الوطنيه، ونسختين من عقد الازدياد، و4 صور شمسيه، بالإضافة كذلك إلى شهادة السكنة مسلمة من الأمن الوطني أو الدرك الملكي بالنسبة للحاصلين على البكالوريا خارج روافد جامعة سيدي محمد بن عبد الله. دونك من بعد ما كنكليكيو على هاد prescription.usmba.ac.ma كندخلو لهاد البوابة. هاد البوابة هنا ملي كندخلها كتنبثق من هاد النافذة الصغير ورا فيي شوازير فوتر لونغ. دونك غادي يمكن تختار العربية لو العربية، يمكن تكملو الفرنسية غادي تكملو الفرنسية. نو اون فا شوازير لو فرونسي. من بعد ما كنكليكيو على فرنسية فالسيت اوتوماتيكمون
كي يعطينا كل ما له علاقة باللغة الفرنسية، يعني أي حاجة غادي نقراوها بالفرنسية. يعني bienvenue sur la plateforme de préinscription de l'université Sidi Mohamed Ben Abdallah. Tous les nouveaux bacheliers désirant s'inscrire à l'université doivent obligatoirement remplir le formulaire dans le délai fixé du 3 juillet au 1er septembre 2019. يعني هنا علاش قالوا هنا سميتو حيت كاينين كلية الآداب مثلا هي فاتحة محددة واحد لادا، وكاينين كلية الحقوق محددة واحد لادا، الكلية ديال الكلية أخرى تابعة لها فاتحة واحد لادا أخرى. أول حاجة خصنا ندخلوها في هاد البلاصة هو أن ندخلو الكود ديال المسار الخاص بنا بليس لا دات دو نيسونس، يعني كنسبقو النهار وكنديرو سلاش يعني موا يعني ام وعندنا السنة ياك. وبالنسبة لهاد لو سيت راه عطيه قبل الباك دي باك لي كاينين اللي حصلتو عليهم سواء في 2016 ولا 2017 ولا 2018 ولا 2019، يعني السيت مفتوح حتى البكالوريا قديمة. دونك بعد ما كليكينا على سانسكرير كما كتشوفوا من بعد غادينا عند النافذة أخرى اشنو فيها veuillez compléter les informations suivantes puis cliquez sur continue. Prière de veiller à la précision des données saisies. Le candidat assume la crédibilité de ces données. يعني خصنا قبل ما ندخلوا اي معلومه خصنا نتاكدوا منها وبان لو كانديدا كيتحمل المسؤوليه ديال اي معلومه ندخلها. عندنا ملي كندخلوا هنا راه عطانا كود مسار وعطانا لو نون اي لو برينون ديال هذاك لو كانديدا بلس لا دات دو نيسونس ديالو. حنا غادي نكملوا دوطخ انفورماسيون. كنجيو لهنا كيطلب منا السيت ان ندخلوا لو نون لو برينون باردون ديال الاسم الشخصي ديالو، وهنا الاسم العائلي، وهنا الاسم الشخصي ديالو بالعربيه، وهنا الاسم العائلي ديالو بالعربيه. ليو دو نيسونس يعني فين تزاد البلاصه فين تزاد، وعندنا هنا بالفرنسيه، وعندنا ليو دو نيسونس ونغاب يعني بالفرنسيه. نيميرو دو لا كارت ديدونتيتي يعني الرقم بطاقه الوطنيه. لو سكس عندنا هنا ماسكولين ولا فيمينا يعني انثى ولا ذكر، هاد معلومات خاصه. ادريس دو ليتيديون يعني داك ليتيديون فين ساكن، يعني تكون مطابقه لداكشي اللي كاين مكتوب في لاكارت ناسيونال ديالو، ولكن يكون باللغه الفرنسيه، وهنا كذلك يكون باللغه العربيه كما هو مكتوب في لاكارت. وهنا لا فيل فين ساكن حتى كندخلو هنا غابه دا. وهنا email. Cet email ne sera pas utilisé pour communiquer avec l'université. Email personnel, cet email ne sera pas utilisé pour communiquer avec l'université. يعني ايميل خاص بك وصافي. هنا الرقم الوطني، هنا معلومات المتعلقة بشهادة البكالوريا، يعني اني دوبونسيون دو بكالوريا، مونسيون دو بكالوريا واش خديتها باساب ولا اسي بيان ولا كذا، ليسي فين خديتها، واش ليسي ليبر ولا ليسي بيبليك ولا فين خديتها. غالبا لا بليبار ديال لي ستوديون ماخداو في بكالوريا بيبليك. تيب ديال ليسي هنا واش بيبليك ولا بريفي، هنا تنديرو بيبليك. الا كنتي خديتها بريفي ديال بريفي. هنا كنجيو المعلومات اللي هما متعلقين بالعام، فهمتي فين تزاد وفين كذا، وكذلك النون ديال لامير ديالك، الاسم ديالها بالعربي، الشخصيه عفوا بالفرنسيه فين تزاديت، دات دو ديسي الا كانت ميته، الا كانت حيه كدير هنا سميتو، الا كانت مات في البروفيسيون ديال الماء. يعني هادو بالنسبه للناس اللي مزوجين غادي يعمروها ديال ما كاينش مزوج غادي تخليها كما هي. اوتر انفورماسيون يعني واش كنتي اونديكاب ولا لا، يعني غالبا غادي نديرو النون
la fonction dialecte بطبيعة الحال étudiant situation familiale يعني célibataire غالبا إلا كنتي مزوج هنا يمكن دير marié كنتي مطلق غدير مطلق كنتي أرمل ولا أرملة غدير veuve ولا veuf couverture médicale غدير non إلا كنت عندك شي تغطية صحية غدير وي relevé هنا ما غدير حتى شي حاجة حيت درت على نو فوتو بيرسونيل يكون لا طاي ديالها ما تيفوتش 1 ميغا لا ديمونسيون دو لا فوتو نو دو با ديباسي هنا خصك تراعي ليها خصك تسكاني الباك ديالك حتى هو ضروري وكذلك هنا بري انسكريبسيون عندنا ايتابليسمون فيليير فين اش من ايتابليسمون اللي تختار حنا بطبيعه الحال ما غاديش عندنا هنا تيعطوك مجموعه ديال الاختيارات اما فاكولتي الشريعه فاز فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال فاز فولا فاكولتي ديال ليتر دار الميراث ولا فاكولتي ديال ليتر سايس فاكولتي بولي ديسيبلينير ديال تازا فاكولتي دي سيونس دار الميراث بريسيدونس ديال لونيفرسيتي رئاسة الجامعة. المهم انت كتختار هنا سميتو هنا كتختار الفيليير يعني الفيليير ما يمكنش ان غادي يطلع لك الا ما درتيش هنا ايتابليسمون راه اوتوماتيكوم ملي غندير مثلا هنا فاكولتي دي سيونس جوريديك اي ايكونوميك اي سوسيال راه اوتوماتيكوم غادي يطلع عندي الشعب هذا حنا غادي نختارو هو ونظر تتمنى هادشي راه تقريبا ساهل من بعد ملي كنسالي كنقرا هنا conformément à la loi 0908 vous disposez d'un droit d'accès, de rectification et d'opposition au traitement de vos données personnelles. Ce traitement a été autorisé par la CNDP sous le numéro j'autorise يعني جامعة سيدي محمد بن عبد الله l'université Sidi Mohamed Ben Abdallah a traité mes données et en faire usage à toutes fins utiles يعني كان وافق بجامعة سيدي محمد بن عبدالله بأنها باش أنها تستعمل المعلومات الشخصية ديالي في أي استعمال اللي هو معقلان وكذلك قانوني. Et j'accepte les conditions générales d'utilisation, notamment la mention relative à la protection des données personnelles. يعني راني قريت وطلعت على الشروط العامة ديال الاستعمال وقرأت بالمعلومات المتعلقة بحماية المعلومات الشخصية وبعد ذلك تنكليكي على تنكليكي على كلشي هنا وتندير سانسكرير. أصدقائي من بعد ما كليكينا على سانسكرير طلعت لنا واحد النافذة اللي خصنا نطلعو عليها وكذلك ندققو النظر فيها. Donc, fiche d'information. Votre demande de préinscription s'est terminée avec succès. Afin de valider votre inscription, veuillez déposer votre dossier d'inscription à la faculté des sciences juridiques, économiques et sociales BPA 42 دار الميراث فاس. يعني أنكم دابا التسجيل ديالكم القبلي فهو دوزتوه يعني بنجاح ولكن التسجيل ديالكم في الجامعة راه مازال ما كملش. لذلك باش ان هذيك لانسكريبسيون اللي درتو في السيت باش انها تفاليدا خصكم تحطوا الدوسي ديالكم اللي سبق ليه وذكرت الوثائق اللي خصكم انكم تديوهم معكم باش انكم تسجلوا في كليات الحقوق القانونيه والاقتصاديه والاجتماعيه. وكما قلت لكم راه نفس الخطوات غادي تطبقوا في شي كليه اخرى سواء الاداب ولا العلوم الانسانيه ولا كذلك الحقوق في شي شعبة أخرى القانون العربية ولا الفرنسية ولا الإيكونومي ولا الجغرافية ولا شي شعبة أخرى كما قلت لكم اللي تابعة ولا اللي كتدرس بجامعة سيدي محمد بن عبد الله. Donc pour consulter les documents demandés voir le site de l'établissement وهما راه سبق لي وذكرتهم كما قلت لكم ملي دخلنا للتسجيل هما اللي ذكر ديال ديك الساعه وصل التسجيل القبلي يستخرج عبر البوابه الالكترونيه دوموند على لادريس بري انسكريبسيون اللي قلت لكم غادي تلقاو في داك لو غيد دو بري انسكريبسيون اللي شرحته ديجا ملي كنا كنهضروا هو هذا. يمكن انكم تليشارجيو ولا تليشارجيو من بعد.
Toute information erronée ou falsifiée entraîne l'annulation de votre candidature. يعني أي معلومة خاطئة ولا مزورة راه كينتج عنها الرفض ديال التسجيل ديالكم. دونك إلا حد هنا راه هادشي سهل وما فيه حتى شي تعقيد. دونك هنا ملي كتجيو كتلقاو بحال هادشي la demande de préinscription de Mohamed est effectuée avec succès. Votre code de préinscription est 12172. Veuillez le retenir car il vous sera utile si vous souhaitez apporter des modifications à votre demande de préinscription. يعني إلا بغيتو تدخلوا للبرينسكريبسيون يعني راه غادي ينفعكم من بعد. Veuillez télécharger puis imprimer le récépissé de préinscription online et accuser du dépôt de dossier. يعني قلت لكم داك لاكوزي راه غادي نوري لكم كيفاش انكم تيليشارجيو راه ما عندنا خاصكم تامبريميوهم وتخليوهم عندكم. Vous devez entamer les autres étapes nécessaires pour compléter votre préinscription. Voir ces étapes sur le guide de préinscription. يعني هو هذا يعني لي زيتاب كاملين اللي شرحتهم دابا حنا هما. يعني الا كنتي شاك فشي حاجه وما عرفتيها يعني راه كتدخل لهنا وكديرها وكتشوفها. يعني اخر خطوه دابا اللي حنا هنا هي هذه. يعني خصنا نكليكيو هنا باش ما نتشارجيو باش نبقاو فوقاش نديرو اللي كنكليكيو بوطون ضغط وكنكليكيو على اوفرير لو ليان دون ان نوفيل اونغلي وكنمشيو لهاد لاكوزي حتى هو وكنكليكيو عليه ياك ها هو تيبقى ها هو وصل التسجيل عندنا في جميع المعلومات الخاصين بنا وخصنا نديوه. وكذلك الديبو ديال اكوزي دو ديبو دي دوسيي نيها الرقم ديالنا اللي بغينا ندخلو نشوفو الدوسي ديالنا السمس اللي عندنا سمس 1 فاز كذا تاتا وكتديو معكم اللي كتبو تسجلوا في الكلية. إلى هنا أصدقائي ينتهي شرحنا لهذا اليوم. نلتقي في حصة أخرى وفي شرح آخر إن شاء الله